سلام أبو كل كرنعت على متركبو تختاتلت مدبنا زينات زعلت حزنا لكم قريبنا لنا فلما أرئست زيناك نسمعكم كيرس عكير جمجف عوج أفجاف أبلع لتجارو نوزف مهيا ممهران تجراي زوعل بمنجست فيدرال زتو سنة سلسلة وشدشت بيلين كرشي تأجدون خسدد لعلواي بيت فرد تجراي نعيسران سلستان حدار كلتشحن عسر شمونتن قوزره هيبولهم لعلي مئتي أب إرترا تأثيرهم زنورو تجارو لغي غيبل منجستي إرترا اتوم سلاسان شمونتن دماع إلا وغير وملهم منيستر جنزب إثيوبيا حافشاوي وشتاو عدا إثيوبيا كلتنت وحمشتا شدشتا تريلين بركام ببصحتا قليتلهم جيوغرافي ود سبك غيرو زيخل ملكوتاو فردي إيو إثيوبيا دما كساب مصات عالم ودب ألبو كوينا كتصنحيا تنبيتا قبصاويان حزر ما ناب زرزرام كنسقراكم بسراويت إثيوبيا إرتران سوماليام بدرونات عرب إمارات استفزم جنوسايد تجراي معنم كشفونا زيخل كساب ودب حورات منجستات كوميشن سبعو مسلات بمثلن بفيديوهاتن انتي ترافز تسندايو تحتاتناتن فتحن يوعل إحدى رمبر زي ترفيو جنوسايدا وجمن نياتات نمكلال بخل وجن زر أزل شبدبد يسبعونتن يفتحونتن يطرح انتيكونا قبل عليه حزب تجراي زفت أمزلو كحدة ونيوم العلميتي أبي إرترا تأثيرهم زنبرو تجارو لغي غيب المنجستي إرترا اتوم سلاسان شمونتن دمع إلا وغيروم منجستي إرترا بمنجد سمدو سلام كبوت سنح محس انتا مسررت بزتفلاليو مقنيات حدا أب جنوسايدا وكينات زنبرو أوان ناب تجراي سجيرهم بزي حقاو زتملسو كالاي أب سراويت أنيحهم أمانغو تجارو إنا أفانونا زبلو سلساي أب كينات بسجرة دوبي أتيوم زخونا من نزي حزو من نزي سنحهم رابعاي بديوم تجارو زخونو بأم إرتراويان وي بسبيتهم إرتراويان كوينهم نساتهم من نزي سنحهم كباب مئت زخونو تجارو بناس أكم زلقاقا قليز اللهم نوزف مهيا ممهران تجراي زوعل بمنجس فيدرال زتوسنة سلستنات وشدشتا بليون قرشي تأجدون خسدد لعلواي بيت فرد تجراي نا عسران سلستان حدار كلتاشن عسى شمونتن قطرو حيز اللهم اتبيت فردين ازو سنة زحلفة عسران 4 تقاتوني خلتاشن عسى شمونتن طرعان ممهران أبز السمع اللوانيهم محمر ممهران تجراي كفليت 17 توارح نقوهاو بتدقاقا محتو بمقراب حتو لا شكركب زي مخالو بيت مخري بمصواع زته بمقبرن كحتتو زقبو معكلات بحق كحتتو بزوسنو مسرت لعلوا بيت فردي 313 كخفلو كم زقبا موسانو كساب حزين حد ورح كفليت راح كم استفصمه اتزترفنا 16 اوارح وزف كفليت كوهبن لعلنات حق كخبرني يقبا تبايليوم أبي حلوف وانات ممران بزقربو حتوني 17 توارح ما هي تفصم نخخون توسينو منبرن أبي فصاص مقدما مقوتات كم زلو استقلت خوينو تخصصتي غزياو ممحدار تجراي بيرو فاينانسن منجستي فيدرال المخانم بمحبر حتونا تفصامنت كساب زخون حزون تنكرنا كنسرحينا كبلو محبر مهمران تجراي قليصوم منيستر جنزب إثيوبيا حفشاوي اشتعدا إثيوبيا 2.5 تريليون بر كم زبصح تغليصو منجستي ببهراو بانك بيلو جنزبنا حتى مملك حنا وشت هاجر عدو 2.5 مس ولدو دما 2.9 تريليون بر بصيحلو توسخي 243.05 بليون بر دما ناي ملك حديليت كم زلو يغليصو زلو عقم لقح منجست زتحاته نهلو ناي ملك حديليتو ازي استلططا كم زخونه يزحبر نتي فاينانساو قوس زهجر قصر حاده دما تحتاتي نزب بخنات زقلاطف زلو منجستي تبايلو زي بسميا فيسكال بوليسي زحرمو موصي حق زهجر نزي عدي عبي شخم كم زخنا نهر عداغا نزي مرغا عداغا نشخم باجت نوسخ تاكسي نسنا قطبا زي مرغاعن ناي منجست لقح اب حدا كباب معلبو كلهم تدميرهم نزهجر عدا تشكام ولد حديو يحلف كم زلو زرئي تبايلهم جغرافي ود سبك قيرو زي خل ملكتاو فرديو إثيوبيا دما كساب مصاس عالم ودب ألبو كوينا كتصنحيا تنبيتا قبصي
ባይቶ ጸጥታ ውድብ ሕብረት መንግስታት ንሕቶ ጎበጣ ኣፍ ደገ ባሕሪ ስርዓት ኢትዮጵያ ግዜካ ሃበ ከየላበውን ንመሰረታዊ ኣህጉራዊ ሕግጋት ንምእዛዝ ናይ ኩለን ሃገራት ሓላፍነት እዩ ኣይትሕሰብዎ ክብል መልሲ ከም ዝሃበሉ ብዝተፈላለዩ ወገናት ተቃሊሑ ነይሩ። ነቲ ጉዳይ ናብ ኣባል ሃገራት ባይቶ ጸጥታ ምስ ኣምርሐ በዓላ ሩስያ በቲ መሪሕነታ ክንፀግ ቀዲማ መልሲ ሂባትሉ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሃገራት ሊግ ዓረብ እውን ብመንገዲ ኣብ ሪያድ ዝርከብ ቤት ጽሕፈት ቤት ምክሪ ምትሕብባር ወሽመጥ ዓረብ ጎልፍ ኮኦፕሬሽን ካውንስል ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ኢትዮጵያ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዝኾነ ተራ ክህልዋ ከም ዘይኮነ ምውስዋስ ስርዓት ብልጽግና ኣደብ ክሕዝ ዘተሓሳስብ መግለፂ ኣውፅአን እየን። ብተመሳሳሊ ግብፂ ኢትዮጵያ ክሳብ ምጽተ ዓለም ወደብ ኣልቦ ኮይና ክትጸንሕ እያ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ግብፂ ከም ዝሓበሮ እንተኮይኑ መንግስቲ መራኸቢ ብዙሓት ስዑድ ዓረብ አልዓረቢያ ኣብ ዝገበሮ ቃለ መሕተት ምምሕዳር ቀይሕ ባሕሪ ናይተን ኣብቲ ገምገም ዝርከባ ሃገራት ጉዳይ ምዃኑ ብሓይሊ ቃል ተዛሪቡ እዩ። ነታ ባሕሪ ኣልቦ ዝኾነት ኢትዮጵያ ካብ ዝኾነ ይኹን ተሳትፎ ዘግለለ ኮይኑ ጂኦግራፊ ወዲ ሰብ ክቕይሮ ዘይኽእል መለኮታዊ ፍርዲ ኢትዮጵያ ድማ ክሳብ ምጸተ ዓለም ወደብ ኣልቦ ኮይና ክትጸንሕ እያ ብምባል ኢትዮጵያ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዝኾነ ግደ ከም ዘይህልዋ ገሊጹ። ግብፂ ምስ ስዑድ ዓረብ ብምዃን ነዚ ኣገዳሲ መተሓላለፊ መስመር ምምሕዳሩ ኮነ ጸጥታን ምርግጋኡን ንምሕላው ኣውራ ሓላፍነት ከም ዝስከማ ሓቢሩ። ብተወሳኺ ግብፂ ስዑድ ዓረብን ኣብ ምምራሕ ቀይሕ ባሕሪ ሓድሽ ኣንፈት ንምውፃእ ኣብ ዘተ ከም ዘለዋ እዩ ተዘሪቡ ዘሎ። ግብፂ ነዚ ካብ ኣገደስቲ መተሓላለፊ ንግድን መጓዓዝያን ጸዓትን ዓለም ዝኾነ መስመር በተን ብቐጥታ ምስ ቀይሕ ባሕሪ ዝዳበዋ ሃገራት ከመሓደር ከም ዘለዎ እያ ትምጉት። ሚኒስትር በድር ዓብድልዓጢ እተን ኣብ ገማግም ቀይሕ ባሕሪ ዝርከባ ሃገራት ጥራሕ ኣብ ምምሕዳሩ ሕጋዊ ስትራቴጂያውን ሞራላውን ሓላፍነት ከም ዘለዎም በመግላጽ እታ ወደብ ኣልቦ ዝኾነት ኢትዮጵያ ኣብ ምምሕዳር እቲ ባሕሪ ክትሳተፈሉ እትኽእል ሕጋዊ መሰረት ከም ዘይብላ ኣስሚረሎም። እምበር ከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት እዚ ዕለት ኣብዚ ከንቢትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኸ ትግራይ